Palestinian officials and locals have said that China-funded projects have positively facilitated the daily life of Palestinians in the densely populated West Bank city of Ramallah. In 2018, the Ramallah municipality established a massive China-funded ring road to ease traffic woes in the territory. هذا المشروع شكل إضافة نوعية وتوسعة لشبكة الطرق، وبلغت تكلفة هذا المشروع حوالي 7 مليون دولار. جاءت مساهمة من الحكومة الصينية، حيث بلغت أطوال الطرق حوالي 8.3 كيلومتر، حيث أن هذه الشوارع ربطت جزء من أحياء المدينة الجديدة مع قلب المدينة دون الحاجة إلى مرور في طريق. Ramallah, a city of 19 square kilometers in area and home to a population of almost 70,000, is the political and economic hub for the Palestinian Authority. الصراحة إنه هذا الشارع يعني حل أزمة وحل مشكلة كبيرة لكل سكان هالمنطقة أو حتى لكل سكان رام الله. يعني أي حدا بده يروح على الريحان، بده يروح على المستشفى الاستشاري. صراحة إنه للأمانة شارع إنه الواحد يفتخر في وجوده، وللأمانة كل الشكر والتقدير لكل شخص ساهم في هذا الشارع وفي عمله، يعني لكل الطواقم من مهندسين ومن بلدية رام الله وحتى للحكومة الصينية اللي دعمت عمل هذا الشارع. China also funded a school for male students in Ain Mesbah town in Ramallah in 2021. Ain Mesbah, one of the most densely populated towns, had no school for males, forcing them to walk for tens of kilometers to reach the nearest school in the neighboring town. عندنا المدرسة بتبدأ من الصف الخامس الابتدائي للصف 12 علمي. عدد الطلاب عندنا 690 طالب تقريبا. اللي بيميز هاي المدرسة مبانيها مباني كثير رائعة، بالإضافة إنه في عندنا موجود تجهيزات علمية من مختبرات كمبيوتر ومختبرات علوم، في عندنا غرفة فنون وقاعة رياضية. دور الطالب في هاي المدرسة إنه هو يبحث عن المعلومة باستخدام الشبكة العنكبوتية. أوجه الشكر للحكومة الصينية الصديقة على هذا التبرع السخي وهذا الاهتمام في بناء هاي المدرسة.